هلا راح نشوف المنطق الالهي. ليش هذا الامينو اسيد موجود هون؟ ليش الشجر موجود هون؟ ليش الاستراكشر تبع البروتين بهذا الشكل؟ لانه راح نربط هلا ان شاء الله الاستراكشر مع الفانكشن. حنشوف انه الفانكشن تبع البروتين هيك، وبالتالي الاستراكشر تبعه هيك لانه بيساعده يؤدي الفانكشن تبعه. الامينو اسيد موجود هون لانه بيعمل هيك، لان الالفا هيلكس هيك شكله هيك لانه فيه هذا الامينو اسيد، لانه هذا هو الفانكشن تبع البروتين. هون الاشياء راح ندخلها على بعض. هون راح نشوف مثلا الايفكت تبع البي اتش، البروتونيشن والدي بروتونيشن والايونايزيشن والتشارج ايش بتعمل اند سو اون. هون هلا راح نبدا نفهم ليش الهيدروفوبيك امينو اسيدز مهمه. ليه عندي هيدروفوبيك انتراكشن؟ ليه عندي الكتروستاتيك انتراكشن؟ ليش؟ هون راح نربطها على بعض عشان نفهم كيف الاستراكشر مربوط مع الفانكشن. طيب نبدا. البروتينز هم الفانكشنال يونتس اوف our cells in general، هم اللي بيأدوا الفانكشن. فالبروتينز ممكن نصنفهم الى انواع بناء على الفانكشن تبعهم. زيهم هذه قائمه قصيره نوعا. البروتينز ممكن يكونوا انزيمز، ممكن يكونوا immunoglobulins، ممكن يكونوا structural proteins، ممكن يكونوا transport proteins، ممكن يكونوا لهم دخل بالcontraction and so on. فممكن نصنفهم حسب الفانكشن، ممكن نصنفهم حسب اللوكاليزيشن. انا احكي هذه nuclear proteins، هذول membrane proteins، هذول lysosomal proteins and so on. لكن ممكن كمان انه احنا نيجي نصنفهم على حسب الاستراكشر. هذا يمكن the most basic classification. اللي هو بنحكي ان البروتينز عندي نوعين، اما fibrous او globular. fibrous يعني ايش؟ انهم شكلهم زي الفايبرز straight. عادة هذول البروتينز الفايبرس الفانكشن تبعهم structural، بمعنى انه الوظيفه تبعتهم بس يحافظوا على الاستراكشر تبع التيشو، الاستراكشر تبع الاورجن. جسمنا هذا كله تقاسيم الوجه والتجاعيد اللي موجوده عندنا، وتاثير البوتوكس على وجه الشخص. واحده عمرها 70 سنه وجهها زي المرايه، سبحان الله. ليش؟ كله عشان البروتين ستراكشر، كله عشان هذول الفايبرس بروتينز احنا بنغير فيهم. الجلوبولار بروتينز، الجلوبولار جاي من كلمه جلوب، الجلوب يعني ايش؟ كرة أرضية، يعني ايش مدور. فالجلوبولار بروتينز لهم 3 dimensional structure، عاملين زي الطابع. ممكن يكونوا هيك شوي elongated، ممكن يكونوا whatever، عاملين channel، لكن in general هم لهم 3 dimensional structure. الفايبرس بروتينز لا، هيك منطقيين straight. فالفايبرس بروتينز الستراكشر تبعهم هو الفانكشن تبعهم ستراكشرال. الجلوبولار بروتينز كل اللي حكينا عنه قبل، الترانسبورت والكونتراكشن والانزيمز كل هاي الليست الطويله. ف in general هذول الفايبرس بروتينز راح تلاحظوا بانه الستراكشر تبعهم هيليكال، عاملين زي الهيلكس. البروتين زي الهيموغلوبين والمايوغلوبين جلوبولار لهم 3 dimensional structure مكونين من alpha helices او helical structures على loops على turns على pair sheets and so on. يعني في combination. هذول الفايبرس لا، شويه monotonous، يعني هيك ستايل واحد. البروتينز الجلوبولار لا، شيء ثاني. فالفايبرس بروتينز بنلاقيهم كثير موجودين بالاكسترا سيلولار ماتريكس، الشبكه اللي موجوده برا السيلز. اكسترا يعني اوتسايد. فهي السيلز، هي الباي لاير شيت تبعت الممبرين. اوكي، هاي الباي لاير شيت، هاي انسايد السيل احنا الاكتين فيلمنت. برا اتس ا نتورك اوف بروتينز زي الكولاجين، زي الالاستين، زي الكيراتين، بكونوا كروس لينك، بكونوا مشابكين في بعض، عاملين نتورك. زائد بكونوا عاملين انتر اكشن مع الانتجرال ممبرين بروتينز اللي موجودين على السيل سيرفيس. اي حركه بتصير برا بتحرك الريسبتور اللي موجود على السيل سيرفيس، بتنقل
سيجنال لجوا السيل. السيل بتاخذ اكشن معين. طيب اذا عدا عن الستراكشر ممكن يكون السيجنالينج بروتينز انه بيعطوا السيل فكره معينه انه ايش لازم انها هي تعمل. رح نحكي عن 3 بروتينز هلا ان شاء الله. الاول هو الكولاجين. لاحظوا انا حكيت كولاجين كولاجين. رح نحكي عن الالاستينز ورح نحكي عن الكيراتينز. نبدا بالكولاجين. Very important proteins. هم the most abundant proteins اللي موجوده باجسامنا. يعني لو جينا هون اخذنا واحد مصينا دمه وشلنا كل ال H2O اللي موجود عنده ما ضل عندي الا dry weight of proteins، راح نشوف انه 25% من وزن الانسان عباره عن collagens. The most abundant proteins موجوده بكل مكان almost. موجوده بالسكن، موجوده بالبونز، موجوده بالتندنز، موجوده بالكارتلج، موجوده بكثير بروتينز، بكثير تيشوز موجوده باجسامنا، حتى بالاي برضه موجوده. There are about 25 different collagens. بنسميهم type 1 collagen, type 2 collagen, type 3 collagen and so on. طيب؟ هلا المين function تبع الكولاجينز to support tissue. To support التيشو نفسه. أنا ليش واقف هيك؟ I am supported by what? By bones. إيش هم البونز؟ collagens. طيب؟ طب ليش الجلد تبعي متماسك؟ ليش مش الجلد مدندل لتحت؟ ليه مشدود؟ For young people. لأن الكولاجين is supported أو التيشو is supported by collagen. وبالتالي think about it now. If I tell you that function of collagen is to support the body, to support tissues. هذا تتوقع إنه الستراكشر تبع الكولاجين يكون relaxed وده يكون rigid. Rigid طبعا. إذا what collagen does إنه it makes the tissue supported. The molecule must be stiff. It must be tight. It must be rigid. عشان يحافظ على التيشو. علشان هيك لو جبت واحد وسبت له ودنه وشديتها ما بتطلع بإيدي. I hope. ليش؟ لأن الكولاجين supports the tissue. عشان هيك. طيب نيجي على الستراكشر تبع الكولاجين. الكولاجين مكون من 3 chains. فالبيسك ستراكشر تبع الكولاجين انه هو تريبل ستراندد مكون من 3 ستراندز. هدول ال 3 ستراندز كل واحده منهم بنسميهم الفا تشين. فعندي الفا تشين والفا تشين والفا تشين، كل واحده بتطلع من جين مختلف. فعندي الفا 1 الفا 2 الفا 3. ممكن combination مثلا كولاجين مكون من الفا 1 الفا 1 الفا 1، كولاجين مكون من الفا 2 الفا 1 الفا 3، كولاجين مكون من الفا 1 الفا 1 الفا 3، كولاجين مكون من الفا 1 الفا 9. It's a combination. فأنا عندي 25 different collagens كلهم مكونين من 3 chains. هدول ال 3 chains بنسميهم الفا chains. هدول ال 3 chains ملفوفين حوالين بعض in a helical structure. مش alpha helical structure, no, helical structure. الالفا هيليكس هو اللي درسناه احنا قبل هيك structure معين له per full turn، يعني لفه نقطه معينه صار يلف الهيليكس ورجع على نفس النقطه هيك وهي على طول هذه اللفه كامله full turn فيها 3.6 امينو اسيد. شو يعني؟ يعني في امينو اسيد امينو اسيد امينو اسيد وثلثين امينو اسيد الرابع، ف 3.6. هلا هذا الفا هيليكس. الكولاجين is helical، بس الهيليكس تبع الكولاجين مختلف. فيه 3.3 امينو اسيد، يعني ثلث الامينو اسيد الرابع، امينو اسيد امينو اسيد امينو اسيد وثلث الامينو اسيد الرابع
ولهذا الهيليكال بار تبع الكولاجين از اكستندد، شوي مش مضغوط، لا شوي هيك ريلاكسد، ممدود. اوكي. and it's left handed لانه انطبع على الشينز رايح ناحيه الليفت، نازل ناحيه الليفت. فلو لف وجيت انا هيك وراه حشوف انه برضه رايح ناحيه الليفت، كل ما هو بالليفت عمال بلف ناحيه الليفت. فبنحكي انه هو left handed triple stranded molecule. The basic unit of collagen is known as tropocollagen. فالتروبوكولاجين مكون من 3 alpha chains. هذا البيسك يونت اوف كولاجين، واحد منهم ما بكفي. اوكي. خلاص. هلا نيجي على الامينو اسيدز اللي بتعمل لي الكولاجين. إذا طلعنا على البرايمري ستراكشر، إيش هو البرايمري ستراكشر اوف بروتين؟ هي سيكونس اوف امينو اسيدز. حلو. شايفين محل البايوكيمستري سهل كده. فطلعنا على البرايمري ستراكشر تبع الكولاجين راح نشوف انه 33% اوف امينو اسيد موجوده بالكولاجين هي عباره عن جلايسين. شو هي؟ ايش الكاركترستيك تبع الجلايسين؟ The smallest amino acid. ايش الار تشين؟ ايش التشارج اللي على الار تشين؟ Nothing. ما في شيء. And it's really small. هلا 13% من الامينو اسيدز بالبرايمري ستراكشر هو بروتين، و9% موديفايد بروتين اللي هو هيدروكسي بروتين، يعني مش بس بروتين عليه هيدروكسيل. ماشي؟ هلا بنشوف ايش اهميه الجلايسين والبروتين والهيدروكسي بروتين. وفيه كمان شيء يعني يونيك بالنسبه للكولاجين والالاستين اللي بيجي عليه، اللي هو انه فيه هيدروكسي لايسين، مش بس لايسين، لا هيدروكسي لايسين. هلا إذا طلعنا على البرايمري ستراكشر يعني سيكونس ترتيب الأمينو أسيدز راح نشوف إنه every third أمينو أسيد عبارة عن جلايسين، يعني حيكون عندنا السيكونس هذه جلايسين بروتين أي أمينو أسيد، أو جلايسين هيدروكسي بروتين، جلايسين أي أمينو أسيد هيدروكسي بروتين. يعني حيكون عندي جلايسين بروتين أي أمينو أسيد، جلايسين بروتين أي أمينو أسيد، جلايسين امينو اسيد هيدروكسي بروتين، يعني اوكي. فعندي كل 1/3 امينو اسيد عباره عن جلايسين. طيب شو اهميه انه يكون في عندي لايسين؟ هلا الكولاجين فكروا فيها الحبل اللي مكون من اكثر من خيط، حبل القاسي هذا اللي بنستخدمه حتى بالاعدام، قاسي اوكي، مكون من اكثر من خيط. هذا الخيوط منفوخ حوالين بعض. عشان يكون الحبل ريجيد ويكون ستيف ويكون يعني مو فلكسبل، لازم انه الخيوط هذه تكون ايش؟ مشدوده على بعض، صح؟ نفس الشيء الكولاجين، لازم التشينز الخيوط والخيط كل الفا تشين تكون باحكام ملفوفين حوالين بعض. طب شو اهميه الجلايسين ان ذيس كيس؟ أهمية الجلايسين إنه بما إنه هو تو سمول بيخلي الألفا تشينز يقربوا على بعض. ماشي؟ لأنه لو في عندي الآر جروب، لو فيها الآر جروب لو كانت كبيرة أو كانت تشارجد تعمل ريبولشن، فالتشينز رح يكونوا شوي بعاد عن بعض، ولكن بما إنه عندي جلايسين فالتشينز رح يكونوا قراب على بعض. فإذا طلعنا إحنا اكشلي على الكولاجين، مش هو عامل هيك هيليكال وعامل زي السلندر اسطوانة، وطلعنا هيك مرفوقيها، راح نشوف إيش؟ إنه جوا الجلايسين موجود وبقية الأمينو أسيد موجودة لبرا، بس دائما في جوا جلايسين موجود جوا بكل التشينز، لأنه صغير فبنقدر ندحشه، بنقدر إنه الألفا تشين يكون كثير قراب على بعض. ميك سنس ها؟ طب البروتين واحد بيرفع ايده احكي لي دكتور انت كذاب. ليش؟ لانه انت حكيت لي انه البروتين بيكسر الالفا هيليسيز، صح؟ حكيناها قبل هيك يمكن؟ حكيناها انه بكون عندي سموث ستراكشر بالالفا هيليكس، اخر واحد بيكون البروتين بيكسر الباترن، بيكسره بيطعش بيعمل كينك. البيرستران اخر شيء بكون عندي بروتين
لانه عندي باترن حلو عامل زي الزجزاج. اخر واحد هو البرولين بيكسر الباترن هذا. فانت بتحكي لي برولين بيكسر الالفا هيلكس، بحكي له وتحكي لي انه الكولاجين اذا هيليكال بروتين، بحكي له هي بس كيف البرولين موجود كثير، يعني تقريبا 18% زائد 9% الهيدروكسي برولين، نحن بنحكي على 22%. كيف تحكي لي انه 22% برولين وهو هيليكال؟ بحكي له ما هو الهيليكال ستراكشر اللي بيعمله هو البرولين. كيف؟ لانه كل شوي بيجي البرولين بيعمل كسره بيعمل كسره بيعمل كسره، فالهيليكال بارت بيعمل البرولين نفسه. والبرولين is a rigid amino acid. It's a clean structure. انه عندي الالفا كاربون، عندي CH2 مربوطه مع النيتروجين تبع الامينو اسيد، بس رينج صغير مش فلكسبل. فالبرولين is a rigid molecule بيعمل الهيليكال ستراكشر تبع الكولاجين، فبيخلي الستراكشر تبع البروتين كلياته ريجيد، لانه هو is a rigid amino acid مو فلكسبل at all. فالهدف تبع البرولين انه هو يعمل الهيليكال ستراكشر زائد انه يضيف ريجيديتي على الستراكشر تبع الكولاجين. هلا it makes sense. طب الهيدروكسي لايسين، الاديشن اوف هيدروكسيل جروب على اللايسين بيعملوا انزيم اسمه لايسيل هيدروكسيليز. الهدف من الهيدروكسي لايسين واحد من الاهداف تبعت الهيدروكسي لايسين انه to attach sugars على الامينو اسيد تبع الهيدروكسيلايسين، وبالتالي collagen is a glycoprotein. قبل هيك حكينا عن البروتينز، حكينا عن الكربوهيدرات، حكينا عن الامينو اسيد، حكينا انه sugars can be added to proteins by attaching them to 3 amino acids. اثنين منهم بيعملوا لي all linked sugars اللي هم سيرين وثروينين، الاثنين عليهم OH، والثالث هو الاسباراجين فيه امينو جروب فN linked sugar. الرابع هيدروكسيلايسين a modified lysine. هذا تذكروها. It's a target of questions all the time. فهذا الهيدروكسيلايسين. طيب قبل ما نحكي عن الهيدروكسي برولين بس نخلص موضوع الهيدروكسيلايسين. الفانكشن الثاني تبع الهيدروكسيلايسين واللايسين اللي موجود بالكولاجين يعمل كروس لينكينج. كيف؟ اللايسين بيصير له اوكسيديشن والهيدروكسيلايسين بيصير له اوكسيديشن by an enzyme known as lysyl oxidase. فبصير بدل ما يكون عندي امينو جروب بتصير الدهايد. وبالتالي الموديفايد جلايسين الاوكسيدايز لايسين اللي اسمه all لايسين بيعمل كروس لينكينج مع كمان اوكسيدايز لايسين بتشين ثانيه، مثل حكينا الفا تشين والفا تشين والفا تشين مرفوعين حول بعض. لايسين بواحد منهم صار له اوكسيديشن صار all لايسين، او هيدروكسي برولين او هيدروكسي لايسين صار هيدروكسي all لايسين. بيعمل كروس لينكينج مع all لايسين على التشين اللي بنشوفها حواليها. كوفالنت انتراكشن ما بين التشينز. فاحنا مش بس انه التشينز قراب على بعض وباكت، لا انهم كوفالنتلي كروس لينك، سترونج تايت انتراكشن بينهم بحيث انه صعب ان احنا نفلتهم عن بعض. طيب فممكن الانتراكشن يكون بثلاث طرق، اما اوكسيدايز لايسين مع اوكسيدايز لايسين يعني all لايسين مع all لايسين، او ممكن all لايسين على تشين مع لايسين، او يكون interaction او covalent bond cross linking ما بين all لايسين مع هيدروكسي لايسين. فالفانكشن الثاني تبع الهيدروكسي لايسين انه بيعمل لي كروس لينك زيه زي اللايسين، زيه زي الاول لايسين اللي هو الاوكسيدايز لايسين. منيح؟ مش بس هيك، احنا ممكن ناخذ هذا التروبوكولاجين وهذا التروبوكولاجين، مش بس انه الكروس لينكينج موجود بين الالفا تشينز within the tropocollagen itself، الكروس لينكينج راح يكون انتر موليكولر، انتر يعني برا، انتر
انترموليكولر ما بين تروبوكولاجين مع تروبوكولاجين. فالكروس لينكينج ممكن يكون انترا يعني بالداخل، وممكن يكون انتر بالاي بحيث انه خارجي. انترا داخل التروبوكولاجين او انتر يعني ما بين الديفرنت تروبوكولاجينز. هيك احنا ايش عملنا؟ عملنا very tight interaction ما بين الكولاجين مولكيولز فصاروا كثير ستيف. فهذا هو اللي بيعمل لي كروس لينكينج، بيخلي الكولاجين ستيف، بيخليه ريجيد باك كثير قريب على بعض. فبيعمل لي انا سترونج كولاجين فايبرز. هلا فعشان هيك لو جيت عند واحد وقرصته شديته جلده ما راح ينزع الجلد لانه في كولاجين. لو مسكت خدوده وقلت له هيك رايحين يطلع خده بايدي نفس الشيء. الولد البلد فيسلز نفسهم blood is pumped. شو بصير بالبلد فيسلز؟ they stretch صح؟ ما بينزعوا they stretch وما بيرجعوا. ليه ما بينزعوا؟ كولاجين بيعطي له strength، بيعطي له support rigidity. فعلشان هيك لما نروح عند اللحام وبدنا لحمه حلوه زي هيك ناكلها، نحكي له والله بدي عجل صغير او خروف صغير بالعمر، مش بالحجم بالعمر، بديش خروف كبير بالعمر عجوز. ليه؟ لأن الكروس لينكينج بيزيد مع العمر سواء احنا ولا الحيوانات. وبالتالي الخروف الكبير بالعمر بتكون اللحمه تبعته قاسيه، صعب انه نمضغها، في حين انه لحمه العجل الصغير تندر حلوه تنطبخ بسهوله ممكن انها تتاكل بسهوله. هلا كيف بنعمل كولاجين فايبرز؟ اول وحده فوق هي الالفا تشين، واحده بس، تشين واحده. ثلاثه بيجوا على بعض صار البيسك يونت اللي هو التروبوكولاجين. تروبوكولاجينز بنحطهم هيك على بعض نعملهم كروس لينكينج صار اسمه كولاجين فايبرز. بنشوفه اندر ذا الكترون مايكروسكوب. الكولاجين فايبرز بيجوا على بعض بيعملوا لي كولاجين فايبرز ممكن نشوفهم اندر ذا لايت مايكروسكوب. هيك صار عندي انا كولاجين فايبرز موجوده في everywhere in our system. طيب الهيدروكسي برولين بيساعد الكولاجين انه يعمل هيدروجين باندينج. ففي OH جروب هيدروجين باند دونر اكسبتور O و H، فايش صار عندي؟ التشينز نفسهم عدا عن وجود في كروس لينكينج وبين كروس لينكينج برضه في عندي هيدروجين باندينج بين بعض. برضه بيزيد من الاستابيليتي اوف ذا كولاجين مولكيول، التروبوكولاجين زائد الكولاجين فايبرز زائد الكولاجين فايبرز نفسهم. فعشان هيك بس عشان to illustrate the importance and significance of hydroxyproline، لو عندي انا شخص عنده hydroxyproline وعنده فيبر 40 degrees درجة حرارة الجسم، نطلع على الريت اوف البروتين denaturation. protein denaturation لسه 100% of collagen is intact ما له شيء. لكن شخص ما عنده hydroxyproline على درجة حرارة حتى 37 the protein is denatured، the collagen is fragile مو كثير supported. طيب فعلشان هيك هذا الشخص بكون اسنانه بوعوا بسهولة، جلده بينجرح بسهولة، البلد فيسلز هو دائما سباتي لانه في دائما بلد تحت الجلد لانه they rupture as a result of stretching. هون تيجي عملية الهيدروكسيبرولين. نحكي على مرض واحد بس، عندنا كثير جيناتيك ديزيزز لها دخل بالكولاجين بتخرب الكولاجين. في مثلا لما كنت طالب انا في امريكا كنت عايش في ديترويت في المدينه العربيه اسمها ديربون، كثير عرب هناك. فكان في عائله لبنانيه اولادهم دائما عظامهم تتكسر الله يعينهم. فكل شوي يودوهم على المستشفى، لحديث ما اجت اللي هي المؤسسه تبع حمايه الاولاد والابناء ومش عارف ايش، اخذوهم منهم قالوا لهم انتم بتضربوا اولادكم بتكسروا عظامهم، انتم مجرمين. مو عارفين ان الاولاد عندهم جيناتيك ديزيز بالكولاجين. هذاك على هذا الديزيز واحد اللي هو سكيربي اللي هو التستربوط.
السكيربي بصيب زمان، كان يصيب البحاره. صحيح؟ كان دائما يطلعوا على افلام القراصنه، اسنانهم دائما مكسره وحلهم حاده ووجههم مش عارف ايش، ليش؟ لانه ما كانوا ياكلوا فواكه. الفواكه شو فيها؟ فيتامين سي. ليه الفيتامين سي مهم؟ لأن الفيتامين سي مهم عشان الانزيمز الهيدروكسيليز اللي هي اللايسل هيدروكسيليز والبروليل هيدروكسيليز، الانزيمز اللي بتضيف هيدروكسيل جروب على البروتين واللايسين. طيب فالكولاجين تبعهم ما فيهوش هيدروكسيل برولين ولا هيدروكسيل لايسين، وبالتالي الكروس لينكينج والانتراكت والهيدروجين بوندينج بين الالفا تشينز مش موجود. فالكولاجين تبعهم فراجايل، سهل انه يتكسر، فالعظام تتكسر والجلد بتتكسر، بنمزع بسهوله، بنجرح بسهوله، البلاد فيسلز they rupture easily، الجم اللي هي الجم اللثه الجم is weak فteeth always fall down. That's scurvy. طيب نحكي عن الفايبرس بروتين الثاني اللي هو elastin. الالاستين او elastic fibers. لو جيت رحت لواحد مسكت خده ومطيته بالعظم، ما نزع، ما طلع بايدي، ليش؟ لانه في كولاجين. طب اذا في كولاجين ليه؟ why can I stretch it؟ طب البلد فيسلز هلا they do not rupture لانه في كولاجين. how can they stretch؟ كيف بصير لهم stretching؟ لانه في ماتريكس بروتين اسمه elastic fibers عامله زي النتورك. هذه الالاستيك فايبرز هي اللي بتعطي الفلكسبيليتي للتشو. البونز ما فيها elastic fibers، فيها بس كولاجين. بس بقيه التشوز تبعت الجسم حكينا عنه سكين الفيسلز and so on فيهم a combination of both collagen fibers and elastic fibers. الكولاجين بيحميه من انه ينمزع، بيعطيه support، والالاستيك fibers allow it to be stretched, to be flexible. Makes sense. فالتيشو نفسه حتلاقي فيه combination بالالاستيك fibers والcollagen fibers at the same time. واحد له function support والثاني له function اللي هي الفلكسبيليتي او التنسايل strength اللي هي الستريتشنج تبع الكولاجين فايبرز. ماشي؟ فاذا طلعنا احنا على الالاستيك فايبرز راح نشوف انه عاملين زي الدكتور نافذ امبارح بتحكي لي زي طابه الصوف اللي هي عامله زي الطابه، ستريتشت اتركها شو راح يصير فيها؟ راح ترجع على بعض هيك. طب اول مطاطه اصلا الرابر باند ستريتشت اتركها راح ترجع على بعض هاي. اوكي؟ ترجع للاوريجنال ستراكشر تبعها. هلا الالاستيك فايبرز مكونه من ايش؟ مكونه من بروتين اسمه الاستين. نايس، الاستين. هذا الالاستين is a hydrophobic protein. Overall it's a hydrophobic protein. مليان جلايسين ومليان بروتين. فيه هيدروكسي بروتين. طبعا هذا جمالي that's the function. بس ما فيهوش هيدروكسي لايسين. حكينا الفانكشن تبع هيدروكسيلايسين ايش؟ شغلتين attachment of sugars والشغله الثانيه اللي هي الكروس لينكينج او it can do cross linking. اهم شيء انه ما في هيدروكسيلايسين معناته انه ما في ايش؟ sugars. So elastin is not a glycoprotein but collagen is a glycoprotein. هذه difference بين الكولاجين والالاستين. Pay attention to the differences لانه they are always target of questions in the exam. Okay. The functional basic unit of elastic fibers أو اسمه tropoelastin زي الكولاجين اللي هو tropocollagen. برضه في cross linking ما بين اللايسينز، oxidized lysine، oxidized lysine مع oxidized lysine أو oxidized lysine مع lysine، بس احنا ما عندنا hydroxyl lysine. That's all. طيب. نطلع على الالاستين structure. إذا طلعنا على البرايمري ستراكشر وتوزيع الأمينو أسيدز كيف بيصير؟ راح نشوف إنه إحنا حكينا إنه it's a hydrophobic protein. راح نشوف إنه hydrophobic يعني cluster of hydrophobic amino acids هون، cluster of hydrophobic amino acids هون، cluster of hydrophobic amino acids هون.
ان بتوين راح يكون عندي شويه الانين اللي هو نان بولر هيدروفوبيك كمان، زائد لايسين. اللايسين هو اللي بيعمل لي الكروس لينك. ماشي؟ طيب شو اهميه الهيدروفوبيك ريجنز؟ اهميتهم ان هم اللي بيكونوا البروتين على بعض. مش احنا حكينا انه البروتينز بالعاده لما يكون عندي هيدروفوبيك امينو اسيد بيكونوا متحشين جوا البروتين in the core of the protein، والهيدروفيليك بتكون على السيرفيس of the protein. فلما يكون انا عندي هيدروفوبيك ريجنز بالالاستين بروتين او الالاستيك فايبرز، وين بدهم يكونوا؟ مدحشين على بعض، تراب زي كلاسترد مع بعض، بدهم يهربوا من المي، بدهمش المي، فبيحبوا يعملوا هيدروفوبيك انتراكشنز مع بعض. فعلشان هيك لو جينا احنا اخذنا السكين او اخذنا الالاستيك فايبرز and we stretch it وتركناه، شو راح يصير؟ الهيدروفوبيك امينو اسيد راح ترجع ترسب مع بعض، ترجع تتكون على بعض، فراح يرجع الاستراكشر تبع التيشو لوضعه الطبيعي، forming hydrophobic interactions بين بعض. هون الديفرنس بين الالاستيك فايبرز مع الكارتليج. الكارتليج حكينا عنه بمحاضرة الكربوهيدرات انه مكون من ايش؟ جلايكوز امينو جلايكنز، مش هيك؟ والجلايكوز امينو جلايكنز ايش التشارجز عليهم؟ نيجاتيف تشارجز. فلما يكون عندي انا ستراكشر فيه كثير نيجاتيف تشارجز معناته صار فيه ايش؟ ريبلشن. علشان هيك لما تيجي انت تنط تتفعص الكارتلج تبعتك، هلا انت ريلاكس، شو حيصير بالكارتلج؟ it will stretch لانه صار في ريبولشن، بعدوا المولكيولز عن بعض فصار ريلاكس. لكن الاوبوزيت از ترو للالاستيك فايبرز، هم مكومين على بعض، stretched راح يرجعوا يعملوا كلاسترنج مع بعض، يعملوا هيدروفوبيك انتراكشنز مع بعض. هون اجت اهميه الهيدروفوبيك انتراكشنز. هلا حكينا انه في عندي باللايسين عندي كروس لينكينج، فعندي انا اوكسيدايز لايسين، what happens انه واللايسينز راح يعملوا كلاسترنج على السيل سيرفيس. على السيل سيرفيس في عندي ستراكشرز بالممبرين اسمهم ديزموزينز، درستوهم اكيد بالهيستولوجي. ديزموزينز موجوده على السيل سيرفيس. هاي الديزموزينز هي كلاستر اوف بروتينز على السيل سيرفيس، زائد عامله انتراكشن مع الالاستين بروتينز. الالاستين بروتينز حيكون عندي 3 all لايسينز، oxidized لايسين زائد 1 لايسين. هذا الاستراكشر اللي بيكون موجود على الديزموزينز اللي على السيل سيرفيس. اوكي؟ هذا بالنسبه للالاستين. نيجي على الثالث مولكيول، الكيراتينز. الكيراتينز there are 2 types of proteins. الالفا كيراتينز، حدا عنده سؤال صحيح للالاستين؟ طيب نعم. ايش هو؟ بالكالسيوم في عندنا لايسين، عشان يعمل كروس لينكينج واتاشمنت اوف شوجرز، صح. اوكي، الاستين ما فيهاش هيدروكسي لايسين. اللايسين انا حكيت هيدروكسي لايسين، لايسين اوكسيدايزد لايسين مع لايسين كروس لينكينج. فالاوكسيدايزد لايسين اسمه اول لايسين لانه الدهايد، اول الدهايد لايسين، اوكي، او الدول لايسين اللي هو. طيب هلا الكيراتين عندي نوعين بنسميهم الفا كيراتين وبيتا كيراتين. البيتا كيراتين موجوده بالبيردز والريبتايلز من الزواحف. الالفا كيراتين موجود في الماملز، واحنا من فصيله الماملز ثدييات. الالفا كيراتين فيه سيستين كثير، فكروا فيها. الالفا كيراتين فيه سيستين، طب ايش بيعمل السيستين؟ لايس فايبات، بيعمل كروس لينكينج كثير، ممتاز. نيجي على الاستراكشر تبع الالفا كيراتين بالهير. هذه خصلة شعر واحدة، ماشي؟ نطلع اول شيء على الميكروسكوب هيك، وبعدين نعمل زوم اوت، نطلع برا. الالفا كيراتين
اسمه بروتو فيلامنت. الوحده اسمها بروتو فيلامنت اللي هي 1 تشين، اسمها بروتو فيلامنت. هيليكال، الستراكشر تبعها هيليكال. والحافز انه بيجوا تنتين على بعض بيعملوا لي دايمر. ماشي؟ بعدين بيجوا 2 دايمرز على بعض صار عندي 4 تشينز. هذه بيعملوا اسمها بروتو فايبرل. فالبروتو فايبرل مكون من 4 بروتو فيلامنتس او 2 دايمرز. 2 و2 صاروا 4. هذه الأربعة اسمها بروتو فايبرل. بيجوا 8 بروتو فايبرلز بيعملوا لي مايكرو فايبرلز كلاستر هيك. بيجوا hundreds of microfibrils بيعملوا لي macro fibrils شوية أكثر. بيجوا كمان hundreds macro fibrils بالنهاية بيعملوا لي الهير. فبالنهاية الهير مكون من البيسك يونت اللي هو البروتو فيلامنت اللي هي 1 الفا تشين، الفا كيرتن هيليكال. برضه الستراكشر تبعها جنتين بيعملوا دايمر، دايمر ودايمر عملوا لي البروتو فايبرل. 8 من البروتو فايبرل عملوا لي مايكرو فايبرل. hundreds of micro fibrils عملوا لي ماكرو فايبرلز، وهندردز من الماكرو فايبرلز عملوا لي 1 هير. كويس؟ هذا هو الالفا كيراتين، هذا الاستراكشر تبعه. طيب واحد بيجي بيحكي لي طب الهير صار الناس اللي عندهم هير، انا معلش الهير حلو صح؟ يعني you can stretch it وتلفه ومش عارف ايش صح؟ وتمشطه. والالفا كيراتين موجود كمان بالنيلز، والنيلز are hard. كيف هذا صار hard؟ سيستين كروس لينكينج. كل ما زاد الكروس لينكينج بالسيستينز شو صار؟ صار التيشو هارد لدرجه انه صار something like a nail. هذا الديفرنس ما بين النيل مع الهير، انه بس انه في a lot of cross linking ما بين السيستينز. زائد في الويك لينكس اللي هم الهيدروجين بوندز as well ما بين التشينز. اوكي اخر شيء I love this picture. الستات مستعدين يعملوا المستحيل عشان يبينوا انهم حلو صح؟ وهذا زمان الكوافير كانوا يعملوا. كيف؟ خلينا نربط هيك البايوكيمستري with real life. كيف بتطلع البنت او تدخل البنت على الصالون وبتطلع مخ تماما. كان الشعر ستريت فجأة صار كيرلي، او كيف كان كيرلي وكيمكي مطعوش كثير وعامل زي فلافل، وبعدين صار ستريت. سبحان الله. It's all about forming and reforming disulfide bonds. It's amazing. فاربطوا real life with biochemistry. next time يا بنات وانتم بتوفروا تقولوا الله يرضى عليك يا دكتور فهمتي كيف صار صح. هل او ممكن واحد يكون شعره هيك ملفوف شويه كيرلي، دخل يتحمم او بل شعراته اوكي وبعدين نصت فجاه صار ستريت، طلع برا البيت فجاه صار كيرلي مره ثانيه. طب ليش؟ في عندنا الويفز تبعت الشعر نوعين، اما انهم يكونوا temporary او انهم يكونوا permanent. فالبيرمننت هو اللي بسموه البنات ايش؟ انا رايح اعمل بيرم، عشان كلمه permanent لانه دائم. الستايل اللي هي عملته دائم. طب ايش الفرق بين التمبرري والبيرمننت؟ التمبرري انه الواحد لما يبل شعره او يدخل يتحمم ويطلع اتكسر الهيدروجين بوندز. واتر سو وات واتر، فتكسر الهيدروجين بوندز فصار الشعر ستريت. رجع كيرلي مره ثانيه ليش؟ المية بخرت راحت، فرجع الشعر يعمل هيدروجين بوندينج مرة ثانية، رجع شوية كيرلي. طيب؟
فالالفا الهيدروجين بونز الموجود بالالفا هيليسيز تكسرت، وعشان هيك صاروا الالفا هيليسيز شوي هيك ريلاكسد، فالشعر صار ستريت. طب البيرم ايش بيعملوا؟ لا بيرم از ديفرنت، اتس بيرمننت، لانه احنا ما بنحكي على ويك نون كوفيرنت انتراكشنز، بنحكي على كوفيرنت انتراكشنز. What they do انه the hair is first treated with a reducing agent. فالدايسولفايد كروس لينكس ما بين السيستينز تكسروا. إذا كان straight hair أو كان curly whatever، خلينا نحكي straight hair، اتكسروا الدايسولفايد bonds. بعدين حطوا الشعر برولرز، صحيح؟ وحطوا reagent كيميكال ثانية oxidizing agent زي الهيدروجين بيروكسيد. شو بيعمل oxidizing agents؟ reformation of the disulfide cross links. لكن المرة هذه مش حسب طبيعة الشخص، حسب الجينيتكس تبعته، حسب الاوريجينال ستراكشر تبع الكيراتين الفا كيراتين. نو، احنا عملنا ريفورميشن، ارتفيشال ريفورميشن، انه غصبت السيستين اللي هون يعمل كروس لينكينج مع السيستين اللي هون او اللي بعيد عنه اللي عنده عرفته، فصار في كروس لينك. فلما نشيل الرولرز شو راح يصير؟ راح يصير في reformation of the cross links and it's permanent. امتى ممكن انه يروح؟ لما يطلع الشعر الجديد وينكشف اللي كان مستخبى، صحيح؟ فبتلاقي البنت مثلا شعرها كيرلي وحلو من تحت ومن فوق ستريت وبورينج او يعني هيك بشوفوهم من شعر، اوكي؟ ستريت يعني مش عاجبهم الشعر. هذا هو الديفرنس. الهيدروجين بوندينج بالتمبرري ويفز ممكن نكسرها بطريقتين، اما عن طريق المي او عن طريق السشوار هيت، لانه هيت كان also break the hydrogen bonding. ماشي؟ فبالاستشوار بصير الشعر straight، او ممكن الاثنين بالمره بالله بعد الحمام على طول اعمل شعراتك. طبعا الشباب هلا ما شاء الله عليهم بيعملوا ستايلات شيء روعه، فبيعملوا المي مع السشوار مع الهيت بيعملوا ريفورميشن للهيدروجين بوندينج، بس بترجع مره ثانيه. فإتس temporary، بحين انه البيرم لا اتس بيرمننت لحد ما يطلع الشعر الجديد. ريفورميشن اوف again disulfide. محلاتكم بليز، محلاتكم.